هدوتي انا هدوتي. شوفوا جزء منهم 4، رح فرجيكم كمان الثاني. حلوة حلو هدول للأعراس. كيفكم؟ شوفوا شوفوا انا عم عيش عم قيس فستان لعرس ابن اختي هشوم. شوفوا شوفوا هاي الفستان احسن فستان. شوفوا اول مرة بشوف هيك روب عن جد يا جماعة، وبده كمان طالو. شوفوا ارجع لكم هيك، شوفوا ما شاء الله. شوفوا خسرانين عليه عن جد يا جماعة. شوفوا اذا بدكم المحل قريب فيه، هو في بغبوغي. شوفوا هيدا ساتين دونتيل هيك شغلة حلوة كتير عن جد يا جماعة، كتير حلو. رح اتمشى فيه شوي. في هون كمان كتير فساتين، تعالوا معي شوفوا. انا عجبني هاي كمان، هلا رح اقيس هاي. هاي كمامة طويلة، هاي لابسين منها. وفي كمان انا هلا رح اقيس كمان هاي عن جد. هدول الاثنين ما في منهم. في كمان في الازاز برا لون اخضر، لا مو لون اخضر، لون blue قد حلو. راح اقيس هاي. وفي كمان هاي اللون البرتقاني، وهي كمان في لون الزهري، الزهري لا الزهري هيك يعني تقريبا على الزهري. وهلا مثل ما نكون شايفين عن جد انا اذا هلا لبست هاي اذا عجبني رح اخذ هاي انا، حلو كتير. انا رح اقيسها للثاني. وهي كمان الثاني قسناها. شوفوا عن جد يا جماعة ما في مثلهم. شوفوا انا هيدول عجبوني كتير، في لسه احلى منهم. انا حبيت هيدول الاثنين، وان شاء الله بكره رح اجي جيب نيرمين واجي ناخذ من هيدول. وانا كمان لابسه طالو. شوفوا حلوة حلو. هيدول للاعراس، يعني هيدول ما في مثلهم للاعراس. يلا بنشوفكم بفيديو تاني. الالوان الاسود، شوفوا احسن اللون لون الاسود، لون الملكي ما في منه اثنين. شوفوا يا سلام. عن جد يا جماعة خفاف خفاف. هيدول للصيفية كتير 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 حلوين عن جد يا جماعة. أنا جايبة منهم 4، هي بتوسخ بالمساليك بالشرابيك بجيب الثاني. شوفوا حلو كتير عن جد. عجبتكم؟ وصلوا تليفون باخذ عندكم تجيبوا منه. شوفكم بعدين. لون الزهري. شوفوا حلو عن جد. خفاف حلوين. ضل لون آخر كمان، لون الأسود. يا جماعة حلو كتير. برجيكم الثاني كمان. مرحبا، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد. شوفوا هيدا الروب ما أحلى للصيف. شوفوا هيدا قماش كودري، إذا عرقتي بيشرب العرق تبعك. شوفوا هيدا اللون، لون الحبري، لون توتي، هذا توتي. شوفوا جزء منهم 4، رح فرجيكم كمان الثاني. هذا الروب الثاني. شوفوا هذا هو اللون الحبري، هذاك كان لون توتي. شوفوا هيدا الصيفية واحد بواحد. شوفوا وصية، في منه بكم، في منه نص كم. أنا جبتهم على فكرة نص كم. شوفوا هدول كمان خفاف خفاف الحمام كبير. يا سلام، شوفوا خفيف كثير، ما كان لابس ولا شيء. شوفوا في البيت ما أحلاه. رح فرجيكم كمان اللون الثاني.